المكرونة بالبشاميل من الوصفات اللي كلنا بنحبها، وتقريبا كده مفيش عزومة بتكمل من غيرها. النهارده هوريكم ازاي تعملوا احلى صينية مكرونة بالبشاميل ممكن تدوقوها في حياتكم، وهقول لكم كل الحاجات اللي هتطلع طعمها وقوامها مظبوطين جدا من اول مرة، حتى لو كنتم مبتدئين في الطبخ او اول مرة تجربوا تعملوها. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. بس لو دي اول مرة تشوفوني انا عالية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبدأ. اول خطوة بحب ابدأ بيها هي اللحمة او العصاج، لان هي اكتر حاجة بتحتاج وقت على النار. في طاسة سخنة هحط معلقتين كبار من زيت الزيتون، وتقدروا كمان تستعملوا أي زيت نباتي. هحط معاهم نص كيلو من اللحمة المفرومة، وأهم حاجة نتأكد إن الطاسة بتاعتنا سخنة جدا علشان اللحمة تاخد صدمة وما تبدأش تنزل السوائل بتاعتها. ونحاول ما نقلبش اللحمة كتير، يا دوب بس بنفردها وبنسيبها لحد ما تبدأ تاخد لون ذهبي من تحت. بعد كده هنبدأ نقلبها لحد ما تتشوح كويس ولونها كله يتغير. بعد ما لون اللحمه كله بقى بالشكل ده هضيف لها دلوقتي البصل. هحتاج بصله كبيره مفرومه ناعم او بصلتين متوسطين، هضيفهم للحمه، وهضيف كمان فص توم واحد. ونصيحه بلاش نكتر التوم اكتر من كده لان هو نكهته بتبقى حاده ومش عايزينها تطغى على باقي المكونات. هقلبهم مع بعض كويس لحد ما يبداوا يتبلوا والبصل والثوم يكون لونهم شفاف. بعد ما يبقوا بالشكل ده هضيف لهم دلوقتي عصير الطماطم. هحتاج كوبايه من عصير الطماطم، انا استعملت هنا عصير الطماطم الفريش. تقدروا كمان تستعملوا المعلب او اللي هو بيكون مركز شويه. ولو استعملتوه فريش زي كده هتضيفوا عليه معلقه كبيره من صلصه الطماطم او مركز الطماطم. هقلبهم مع بعض لحد ما يمتزجوا، وبعد كده هضيف عليهم خليط التوابل. هنحتاج طبعا الملح والفلفل. استعملت هنا كمان البابريكا وخليط توابل ايطاليه، بيبقى عباره عن الاوريجانو وريحان وتوم بودره ومجموعه تانية من التوابل. تقدروا طبعا تضيفوا ميكس التوابل اللي تفضلوه، او تضيفوا كمان جنزبيل او قرفه او كزبره جافه. بس انا جربت توابل كتير جدا واستقريت على مجموعه التوابل دي، لان هي بتدي طعم حلو قوي وفي نفس الوقت مش بتطغى على طعم اللحمه. بقلبهم مع بعض كويس وبسيبهم على نار متوسطه لحد السوائل دي كلها ما تتبخر وما يتبقاش عندي غير اللحمه والطماطم بدون سوائل كتير. هتاخد تقريبا من 15 ل 20 دقيقه. في الوقت ده هنسلق المكرونه. والمكرونه البشاميل على فكره تقدروا تعملوها باي شكل من الاشكال، مش لازم تلتزموا بالشكل ده دايما. هنحطها في ميه بتغلي مع ملح فقط بدون زيت او اي اضافات تانية. بس كميه الملح بتكون كتير شويه، يعني دايما بنقول ان ملوحه ميه المكرونه بتكون زي ملوحه ميه البحر. وهنسيبها لحد ما تستوي بس مش للاخر، يا دوب بس 3 ارباع سوا، لان هي لسه هتدخل الفرن وهتتشرب سوائل من البشاميل والعصاج. وكده مش فاضل غير اننا نعمل صوص البشاميل. والمكونات الاساسيه للبشاميل هي الحليب والدقيق والزبده، ودايما كميه الدقيق بتكون قد كميه الزبده. النهارده انا هحتاج 5 معالق كبار من الزبده، يبقى هستعمل معاهم 5 معالق كبار من الدقيق. بندوب الزبده كويس جدا قبل ما نضيف الدقيق. والحاجه الجديده بقى اللي بتدي طعم وقوام حلو قوي للبشاميل هي معلقه كبيره من الحليب البودره. بضيفه مع الدقيق في المرحله دي وبقلبهم كويس لحد ما يختفوا تماما وتتشربهم الزبده بالكامل. جربوا فعلا تضيفوا الحليب البودره للبشاميل، بيديله طعم حلو جدا اكتر مما تتخيلوا. لما الخليط قوامه يكون سائل بالشكل ده ويبدا يغلي هضيف له دلوقتي الحليب. بضيف الحليب بالتدريج علشان البشاميل ما يكلكعش معانا او يكون فيه تكتلات. والحليب بيكون في درجه حراره الغرفه، يعني مش من التلاجة. بضيف شويه وبقلب لحد ما بيمتصهم بالكامل وقوامه يكون تقيل بالشكل ده. برجع تاني بضيف شويه تانيين وهكذا لحد ما بوصل للقوام اللي انا عايزاه. وهو بيكون مش تقيل قوي ومش خفيف قوي، يعني اخف شويه من قوام خليط الكيك لكن في نفس الوقت مش خفيف زي الميه. الكميه دي تقريبا هتحتاج من لتر لتر ونص من الحليب، على حسب القوام اللي انتوا حابين توصلوا له، وكمان على حسب الاضافات اللي هتضيفوها. يعني تقدروا تستبدلوا نص كوبايه من الحليب بنص كوبايه من القشطه او الجبنه الكريمي، ودي بتبقى من الاضافات الحلوه جدا. وعملته معاكم قبل كده بالطريقه دي في الفيديو بتاع اللازانيا، هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. بس النهارده حابه اعمله معاكم باضافات مختلفه. فهستعمل علبه صغيره من كريمه الطهي، اللي هي بتكون تقريبا كوبايه. وكريمه الطهي من الحاجات اللي بتدي طعم غني وقوام كريمي لصوص البشاميل. بعد ما بخلص كمية الحليب والإضافات بيكون قوام البشاميل معايا بالشكل ده، مش تقيل قوي ومش خفيف قوي. وبتعرفوا ان هو مظبوط لما بتعملوا زي خط كده على المعلقة وبيفضل محافظ على الفاصل ده مش بيسيل. تعرفوا كده ان صوص البشاميل بتاعكم بقى جاهز. بعد كده هضيف له التوابل. هنحتاج طبعا الملح والفلفل، ويفضل تستعملوا الفلفل الابيض، وده علشان بس ما يسيبش اثر في البشاميل. لكن لو مش متوفر عندكم تقدروا تستعملوا الفلفل الاسود عادي بس يكون مطحون ناعم. بنحط كمية بسيطة جدا تقريبا ربع معلقة صغيرة. هنحتاج كمان رشة من جوز الطيب، ودي من الحاجات الأساسية في البشاميل، بتديله ريحة وطعم حلو جدا. هنستعمل كمية صغيرة، يعني أقل كمان من ربع معلقة، يدوب بس رشة بسيطة تقدروا تستغنوا عنها، بس زي ما قلت لكم هي فعلا بتدي طعم حلو قوي. بقلبهم مع بعض لحد ما يختلطوا كويس، وبكده صوص البشاميل بيكون جاهز معانا. كمان اللحمة بتاعتنا بقت جاهزة تقريبا والسوائل كلها اتبخرت بالشكل ده. دلوقتي مش فاضل غير اننا نجمع الصينية. وزي ما انتم شايفين كده كل حاجة عندنا بقت جاهزة، صوص البشاميل والعصاج وكمان المكرونة.
وزي ما قلت لكم المكرونه مش بنسويها قوي، يعني بيكون فيها زي قرشه بسيطه كده من جوه، وده مهم جدا لان هي لسه هتكمل سواها في الفرن. عندي هنا قالب بايركس او صينيه فرن مقاسها كبير، هحط فيها طبقه بسيطه من البشاميل يا دوب بس تغطي القاع، والطبقه دي هي اللي بتخلي المكرونه تكون متماسكه من تحت وما تتفتتش لما اجي اقطعها وانقلها من الصينيه. بوزع البشاميل بالشكل ده وبخليه يوصل لكل الاطراف، وهي الكميه مش كتيره قوي، يعني تقريبا بتكون نص كوبايه. بعد ما وزعنا البشاميل بالشكل ده هنبدأ دلوقتي نحط عليه نص كمية المكرونة المسلوقة. تقدروا طبعا تحطوها بشكل عشوائي، مش لازم ترصوها، بس لو حابين لما تيجوا تقطعوا المكرونة تفضل متماسكة معاكم يبقى يفضل انكم ترصوها علشان تكون متساوية وما تتفتتش او تنهار منكم لما تيجوا تقطعوها او تغرفوها من الصينية. بعد ما خلصنا نص كمية المكرونة بالشكل ده هضيف عليها كمان كمية من صوص البشاميل، تقريبا نص كوباية تانية، ودي من الحاجات كمان اللي بتخلي المكرونة تكون جوسي من جوه وكريمية اكتر. بحاول اوزعه عليها بشكل متساوي بالطريقه دي. تقدروا كمان لو تحبوا تضيفوا شويه من الجبنه الموتزاريلا او اي نوع جبنه تفضلوه في المرحله دي، بس انا مش بحب ازود الجبنه في المكرونه البشاميل. بعد كده هحط عليها كميه العصاج اللي عملناها، هنحط الكميه كلها ونحاول نوزعها بسمك واحد على المكرونه. احنا استعملنا هنا نص كيلو من اللحمه المفرومه واستعملنا معاهم نص كيلو من المكرونه. دايما كميه اللحمه بتكون قد كميه المكرونه بالظبط. تقدروا كمان تعملوها بالفراخ بتبقى حلوة قوي، بس انا بحس ان المكرونة بالبشاميل باللحمة المفرومة من الوصفات الكلاسيكية اللي ما ينفعش نلعب فيها. بعد ما بنحط اللحمة وبنحاول نخليها كلها بسمك واحد بالشكل ده، هنضيف عليها دلوقتي نص كمية المكرونة التانية، وكمان بنحاول نرتبها بنفس الطريقة. بعد ما بنخلص ترتيب المكرونة بالشكل ده هنحط عليها بقية الكمية من صوص البشاميل، بيكونوا تقريبا كوبايتين أو كوبايتين ونص، وبنحاول طبعا نوزعه كويس جدا عليها ونخليه يغطي المكرونة كلها ويوصل لكل الأطراف. بعد ما بنوزع البشاميل بالشكل ده بحب اديها بقى في الآخر رشة من الجبنة الموتزاريلا، بتديها طعم حلو قوي وقوام حلو قوي كمان للبشاميل. بعد كده هندخلها فرن سخن درجة حرارته 200، هتاخد تقريبا من 20 ل 25 دقيقة. هي كل حاجة اوريدي فيها استوت قبل كده، بس يا دوب تغلي مع بعض وتاخد لون ذهبي حلو من فوق. وده بيكون شكلها بعد ما تخرج من الفرن. طبعا شكلها تحفة وريحتها حلوة جدا. لازم اسيبها على الأقل من ربع ساعة لتلت ساعة قبل ما ابدأ اقطعها، وبحب اضيف لها على الوش شوية من الزعتر الفريش، بيدوها ريحة حلوة قوي، وبحب كمان اضيف شوية من البقدونس المفروم. وبس كده اقدر اقول لكم ان احنا عملنا اجمد صينيه مكرونه بالبشاميل ممكن تعملوها في حياتكم. بصوا قد ايه التسويه بتاعتها مظبوطه جدا، والبشاميل واخد لون ذهبي حلو قوي، كمان طعمه هيعجبكم جدا. وبصوا المكرونه ثابته ازاي رغم انها لسه سخنه، وده علشان رصينا الصينيه كويس. فلو عندكم عزومه وفارق معاكم شكل التقديم يبقى يفضل انكم ترصوا المكرونه زي ما عملنا. بصوا كمان قوام البشاميل عامل ازاي كريمي جدا، والمكرونه كمان استوت كويس قوي وفي نفس الوقت لسه محافظه على شكلها وعلى قوامها. هي دي كانت وصفتنا للنهارده، اتمنى انها تكون عجبتكم وتجربوها. قولوا لي رايكم في الكومنتس وابعتوا لي صور تطبيقاتكم، وبالف هنا وشفا مقدما لكل اللي هيدوقها. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.